حنا السؤال، حنا كنا نعرفوا القجع واش يكون، راح نفهموا بزاف صوالح. اولا بالنسبة للجزائريين، القجع راهو رئيس فيدراليه. كيما احنا عندنا صادي تم تحبس، هما دايرين في بالهم هكذا. هل تتصور انه في يوم من الايام صادي يدير السياسة؟ Non. ابدا. عنده football، عنده équipe nationale، des joueurs، la ligue. والقجع؟ وزير. وزير. منتدب في حكومة اخنوش. منتدب لدى وزيره الاقتصاد. راح نقول لكم كلمة سطروا عليها، متكلف بالميزانيه. متكلف بالميزانيه. كي نكملوا ميزانية واش معناها؟ نهضروا دراهم. Donc هنا نروحوا للكاف نفهموا وين رايح. السمانه هذه كان عندهم، كان في انت كي المغرب. تكون عندك مكلف بالميزانيه معناه tu as accès un الاموال، ثانيا منصب سياسي. لما يكون انسان عنده منصب سياسي عنده خطوط عريضه، عنده حكومه، عنده ينفذ قرارات حكومه، يعني حتى قرارات دولة احيانا. لذلك لما تشوف القجع، لماذا فريق بركان بالذات اللي دخل قضية الصحراء الغربيه؟ احنا هذاك الرسم اللي يديروا الاقلام الملونه. لعبوا مع JSK، مع JSK. JSK لعبت، راح نحكيو على JSK لما راح. اوكي، لعبت مع JSK، على ما دخلش. كي نقول لك كاين قوانين الفيفا، هنا قانون الفيفا اولا. اللي اليوم يعني كي تولي تشوف قانون الفيفا، قانون الفيفا يخدم موقف الجزائري. انا اش قلت لك؟ القجع في la CAF. انا اش قلت لك؟ الميزانيه. والفيفا؟ اه. ما عندوش، ما يقدرش ياثر. الفيفا عندها قوانين واضحه. كي حنا صح، كي القوانين واضحة في الفيفا، علاش ياك الفيفا قالت باللي راهي نزاع انا c'est politique والكاف قالت حاجة واحده؟ Donc نروحوا لهذه، لانه في المادة الرابعة من قانون، المادة الرابعة في قانون الفيفا. قانون الفيفا يمنع، راح نقراها لكم. قانون الفيفا تمنع ارتداء، استخدام اي عنصر من ادوات او ملابس او معدات مسيئه غير لائقة تتضمن شعارات سياسية دينية او شخصيه. وش معناها؟ تجي تلعب ballon، à quoi bon؟ اليوم درت لي الخريطة رايحة هاك، بعد غدوه من غدوه تزيد تبراكي لي à gauche، بعد تروح لي تندوف، بعد غدوه تزيد تهبط لي السينيغال، بعد غدوه باك تزيد تجيب لي اعلام تاع المروك مع اعلام تاع الكيان تاع هذوك اللي صحابهم. اه capable ها ها ها. Donc est-ce que هنا تولي قضية هنا لعبه ولا سياسة؟ هذا علاش نسمعوا كلمة شراء الذمم، ما شراء الذمم. باك لما دير جريمه، جريمة تاعك تبقى تلحقك à vie. الانسان هذاك اللي يدير جريمة يبدا يغطي على اثار الجريمة تاعو عن طريق تشيبا كيما نسميوها، اللي يعيطوا لها شراء ذمم. حنا لما نقولوا شراء ذمم كاين تحقيقات، كاين مسؤولين راهم في السجون. الاتحاد الاوروبي وصرا فيه Morocco Gate. كلام اللي نقولوا فيه مش حنا اللي قلناه كجزائريين، كلام كاين تحقيقات صحفيه، كاين احكام قضائيه، كاين متهمين راهم في السجون، ويعني رشوة اللي راهي واضحة. اليوم لما تقول لي علاش، لا لا لا، باش نعاود نرجعوا للقجع والشكاره والكابا اللي يحبوها، même الجزائريين ما فهموش علاش الجزائر ما عندهاش نفوذ في الاتحاد الافريقي. نحكيو عليه الموضوع هذا. تقدر تقول لي علاه؟ donc نقول لك علاش. انا علاش قلت لك الميزانيه؟ تكون عندك الميزانيه، وزير بالميزانيه، معناها شغل عندك شويه، شايف؟ هل انت صلاحيات. تطلب مثلا نديروا، هل تطلب من الصادي انه نعطوا له الشكاره ويروح يتشيبي من الاخر؟ هكاش كيف احنا ما نديروهاش. هل حنا شنو نبيعوا؟ C'est pour ça l'Afrique. Donc كي تقول لي الفيفا ولا كاف والقوانين، علاش نصرحوا نفوسنا؟ هل احنا كجزائريين مستعدين ان الصادي نعطوا له la caisse noire، نعطوا له شكاره كحلة، روح تصور، هضر بالدارجة باش يفهموني الناس؟ ما كاش كيف. علاش مستعدين؟